سير اصاحبي. الحج وبرش. اصبح الخير الاصدقاء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما كتشوفوا خرجت الصباح بكري، اليوم باقي ظلام. غادي ان شاء الله للسوق الخميس ديال تيزنيت. اليوم الخميس 22 في رمضان، تقريبا باقا واحد السيمانة العيد. كما قلت لكم غنمشي للسوق الخميس ديال تيزنيت، غنشوفوا الاجواء كيفاش دايرة تما. مع دابا العواشر كتكون الحركه، كيكون الرواج في السواق. كاين واحد ال marché تما، نمشي نشوف واش فيه الحوت ونشوفوا الاثمنه اللي كاينين ونديروا المقارنة مع ميرلفت. واخا ميرلفت جاية حدا البحر، ولكن كيكون فيها الحوت قليل بالمقارنة مع تيزنيت والمدن الاخرى. عرفت علاش؟ غنشارك معكم كلشي ان شاء الله وغتشوفوا بعينيكم. هادو هما الفيراجات ديال تلو. دابا يلا خرجت من بيفورنا، عندي شي 40 كيلومتر من هنا حتى لتيزنيت. بالنسبة للطريق، الطريق من هنا حتى لأربعة الساحل محفرة وفيها فيراجات، ولكن من الأربعة الساحل لتيزنيت طريقة نقية، يعني كودرون نيلو، واخا فيها فيراجات وطلاعي، ولكن quand même كاع دارا نقية، يعني مقادة مزيان. ما هادي راه محفرة وطريق صغيرة كما كتشوفوا. المهم احنا غاديين ان شاء الله ونبارطاجي معكم كلشي الاجواء ديال السوق ونشوفوا الحوت وداكشي كامل ان شاء الله غتشوفوا في هذا الفيديو. كنبغي نشكر الناس اللي كيتفاعلوا مع الفيديوهات، كيخليو تعليقات و like. شكرا لكم بزاف الخوت. انا دابا في تيزنيت، الشمس ها هي يلاه طلعت دابا تقريبا شي 7، خرجت مع 6 وصلت مع 7، تقريبا ساعة اللي درت في الطريق. كاين البرد، عرفتي شي برد ولا واخا تعيا ما تلبس غتحس بالبرد. هو هاد سوق الخميس ديال تيزنيت كاين معروفة فيه يعني بلاصة الخضرة وال dessert وداكشي، وعاوتاني كاين حداه كاين بلاصة la ferraille كيتباعوا فيه يعني الهوتات داكشي ديال ال pièces ديال برا وداكشي. داك السوق ديال الحوت كاين في هاد الجهة، يعني تنمشي لسوق خميس هو الاول عاد نرجع للسوق ديال الحوت، حيت اصلا السوق ديال الحوت ما كيعمرش بكري. هذه هي تيزنيت، مسجد السنة هو هذا. ها هما البيبان ديال تيزنيت. هاد البلاصة كتدخل ليها كتمشي للساحه ديال المشور او لا ساحة المشوار. هذا هو السور ديال تيزنيت المعروف. هذا هو سوق الخميسة الخوت. الدجاج اكثر حاجة كاينه هي الدجاج. كروازين كروازي كاع حرشي كاع كله. واش كاينه هون؟ حرشي زعما واش 6200 ولا سنة 28 هاي كنا سجمان. 28. يا سجمان كله تولى 2800. 2800. ايام. يعني 3200. البلديين troisième. لا والو. مش كابتن الفوليسه. لا بلا 15 انكرات ولا انكرات ولا سنات. 8 شهور يا عام، 8 شهور، 6 شهور. يلا سكات 3 شهور. شهور. يلا حنا راه البلدي هذا ماشي حاجه. تيفولوسينين. وشي هاد الكره هذوك البلدي. اه الكره البلدي. الكره الحر هذا هو. الثمن؟ ثمن 2400. قالت فلوسنا. تهضر فين سات. 2200. يا 2200 الله ونقع. كيف ما شفتوا الخوت، الدجاج يعني موجود اليوم تما. الثمن طالع شوية حيت دابا العواشر ليل 27 ما بقى ليها والو، داكشي علاش الدجاج موجود. هذه بلاصة la ferraille. كاينه هاد البلاصة وكاين واحد البلاصة اخرى الجهة اللي من لهيه. فران تقليدي. كاينه هاد الجهة هادي. هذا فاش كتهز الجمر، وهنا فين كيخرج الدخان. ما عرفت شنو هو هادشي هذا. ايكا هو بياس هاد ما تلقى. طايا ايس. الثمن الاخر 130 درهم. هذه السلة ديال النحل كتصاوب في القصب. شفتوا هذا القصب كيديروا ليها داك المزير ديال البهايم. شفتوه؟ دابا هذه هي الأصلية ديال النحل. هنا فين كتكون الشهدة، ديك الشهدة ديال العسل اللي كتكون دايرة كتكون في هذه، كيكونوا طبقات وحدة حدا وحدة حدا وحدة حتى كتعمر. هذه هي بلاصة اللحم لبقري 70 درهم. انتوما التمر، هذه هي المغرب، وهذه 30 درهم، هذه 40، هذه 30. اختي دي كانتي تونس ياك؟ تي تونس يا اختي؟ ليبيا. مشيت كاع اختي؟ 40 درهم. 40. مشيت دابا نقضي واحد الغرض، حطيت الموتور هنايا، رجعت لقيت واحد المش خدام هنايا كي عرفت كيدير هنايا. شوف كيفاش رجع الكوسان بالفران ديالو. شفتو؟ شوف كيفاش رجع شكير اصاحبي. هاد الشارع الخوت شحال واحد كيتزرب فيه. دابا فاش كتكون غادي نيشان في هاد الشارع هذا كتوصل لهنايا كما كتشوفوا راه هي البلاكه، كاين جوج plaques تما، واحدة interdit شفتوها interdit. وكاين هاد ال flèche هذا على اليمين، يعني ما خصكش تمشي نيشان، ما خصكش تكمل نيشان، يعني خصك تدور على اليمين. ولا بغيتي تمشي نيشان كتمشي مع الطريق هادي. دابا شحال من واحد كيتزرف، كيكون جاي وما ردش البال البلاكا، كيمشي نيشان. وبعض المرات كيكونوا البوليس لهيه واقفين لهيه، كيردوا لك البال، غير كيشوفوك زدتي في l'interdit كيقولوا لك اجي لهنا. شفتوها راه هي، يعني شفتو طوموبيلات كاملين كيجيو كيدوزو من هاد البلاصة هادي، يعني ما خصكش تكمل نيشان. هي كاينه البلاكه، ولكن كاين اللي ما كيردش البال البلاكه، كيمشي نيشان، كيصحاب له راه دايزه. هذيك البلاصة اللي فيها الحوت كاينه هنايا. هذا هو الجامع ديال السنه، موراه كاين داك ال marché ديال الحوت. الحوت موجود هنا في هاد البلاصة في تيزنيت، ماشي بحال ميرلفت، ميرلفت فيه الحوت قليل. شحال نشوفها؟ 360. نشوفها 360. اش كسر ديالها هما؟ 100. طن مش كيكا طن 100 درهم. اش كيسير قال؟ 80 درهم. الكامبانا مش كدير؟ كروفيتي. عيد الشمال 60 الكامبا. 370. 170. هي هو دابا تنين الكامبا. الشمال دار تنين هو الكروفيت. الكامبا. الشمال كيقولوا له الكامبا، الاخر الكروفيت. ها انتم كنت موجود هنايا ميرلفت والو. هذيك اثنين. اه؟ كل المنطقة السمية اللي كتب. Oui اما هي فعلا. ثلاث شحيط ثلاثة الله يسخر. فعلا. هو دميقة؟ اناناس. اناناس. إلينا زدت الشحن وزدت كوكروش زيت. كوكروش. وكوكروش. كوكروش. وكالامار. كالاماري معروف. سرقل. سرقل. ديال كولا. ايه. كرويت. كروفيت. سيبيا. ايه. كرويت مرقي ونورة. اورا. شوية نظام الصيف. ميرلا مزيان. روبيو. روبيو. ودورة. اورا، ايه هو دورة معروف. ما صورش لكم داك الشيء كامل، ما راه عامرة تبارك الله هذيك البلاصة بالحوت، جميع الانواع. كاين الطون، كاين تسرقلت كيما شفتو، تسرقلت دايرة 80 درهم، يعني كاع الانواع كاينين تما، والناس كاينين بزاف، يعني الدنيا عامرة تما، الناس كيتقضاو الحوت. انا فايت خديت الحوت من هنايا، من هذا ال marché هذا، يعني عارف راه غادي يكون فيه الحوت، ماشي بحال ميرلفت وإفني. ميرلفت وإفني كيكون الحوت قليل صراحة، واخا حدا البحر ما عرفت مناش. راكم شفتو ميرلفت، يعني لا كان فيها الحوت نيت مزيان، راه ما كيكونوش الانواع كاملين، وما كيكونش كثير بزاف بحال هنايا بالمقارنة مع هنايا. هنا اللي فيه الحوت بزاف. واحد الكرافان ها هي، وحده قدامي وحده مورايا، فرنسا. اغلبية ديال الكوار اللي كيجيبوا كرافانات لهنايا كيكونوا من فرنسا، كاين واحد ال camping هنا كيكون عامر. دابا هادو غالبا غاديين ميرلفت. ديك الجوايع ميرلفت و إفني. هادشي اللي كاين الخوت في هذا الفيديو هذا ديال اليوم. انا بارطاجيت معكم السوق ديال الخميس، يعني الدجاج اللي كاين تما. لاحظت انا اليوم تباع الدجاج بزاف تما، يعني شراوه الناس. وبالنسبة للخضره راه فايت، يعني فايت بارطاجيت معكم، يعني ما كاينش شي تغيير، داكشي بحال ديما، كاين شوية د الغلا. بالنسبة للحوت راكم شفتوا الحوت اللي كاين في داك ال marché. انا وريتكم ال marché فين كاين، يعني حدا مسجد السنة les Amicales، تما فين كاين داك ال marché ديال الحوت. راه كاين تما الخضرة، كاين بزاف ديال الحوانت تما، ولكن الحوت اللي فيه بزاف، اللي فيه كثير، كيتخطاوه الناس بزاف من تما، هي عامرة. ودابا راه باقي نص النهار الاولاني، يعني من هنا حتى العصر غتكون الدنيا عامرة تما. يعني بارطاجيت معكم داكشي، حاولت نبارطاجي معكم الاثمنه والانواع اللي كاينين تما. ايوا هادشي اللي كاين الخوت في هذا الفيديو ديال هذا النهار هذا. دابا انا خرجت من تيزنيت غادي راجع بحالي مع هاد الطريق هادي منين جيت. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم وعلى اللايكات و les commentaires. وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله ومع بلاصة جديده. عواشركم مبروكه.